ولي خايب يا قلبي عاد ما نقول اهلنا علموني. اي مروان العواد خي اهلنا علموني ما نداري، وقصت فينا الليالي ما ندري. ولي حيف يا ولي حيف يا ولي حيف يا ولي حيف، احنا رضعنا يا حيف. شدن شدن عليهم الف شقات علي. ولا الله بحيف ولا الله بحيف ولا الله بحيف، ولي خايب يا خايب يا خايب يا خايب يا ولي خايب يا خايب يا خايب يا حيف، احنا رضعنا. ولي ابو هنادي يا خي ما نقول يا حيف، احنا رضعنا. يا ولي ابن ام لبن داماري، قصرنا والعدو بينا اشتفي. اني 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 يا حيف، احنا رضعنا يا يما يا ول العيش. شيخ الزمن شيخ الزمن شيخ الزمن شيخ الزمن شيخ الزمن، يعني زمن يعني زمن. جاسم ابو اصبع جاسم ابو اصبع يوسف البجواري شيخ الزمن شيخ الزمن شيخ الزمن من عدنان الحديدي شيخ الزمن، يعني ابو يمان حديدي شيخ الزمن. حمود البدراني حمود البدراني حياه الله. لعيو جاسم ابو اصبع. ولطبيبي واليراني ولطبيبي واليراني ولطبيبي واليراني، ولي ابو العز خي ما نقول عقب، يا ولي يما يا يما يا يما يا يما يا يما يا يما يا ولي. ولي خايب عاد ما نقول عقب ما شح طبيبي، يا ولي ولي راني وعلي يشفق عدوي ولي راعني. والقالت يا والقالت يا والقالت اني الف طيب البشر، قالت يا يما يا ول. لعيون ابو هنادي، يعني ميسر السبعاوي مروان العواد، يعني ابو حديد، يعني سواد يعني سواد، يعني ابو سحر يعني ابو سحر، يعني سواد يعني سواد، يعني ابو هنادي ابو هنادي علم الكرامه ابو هنادي مروان العواد. لعيون ابو سحر ابو سحر بغيابه احلى فوج سواد، وان شاء الله العوده المفصولين العودة وإن شاء الله. أهل حمود البدراني لعيون عدنان أبو يمان والله حيوه. ولا الناب قالت يا ولا الناب قالت يا ولا الناب قالت، ولي خايب يا خايب يا خايب بطيم البشر قالت. قال يا ابو عناد ما نقول فطيم البشر، قالت يا ولي ابن امي ولي راني ويا ضيم الضيم من حر الصواب. اني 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 فطيم البشر، قالت يا يما يا ول هاي الراوي لعيون ابو هناد الغالي مروان السبعاوي، مديرية شرطة الكرامة، مديرية شرطة الكرامة، يعني عميد اسماعيل، عميد اسماعيل، يعني مديرية شرطة الكرامة، لعيون العريس واهل العريس، يعني فوج سواد، يعني محمود ومروان هاشم او لعيون العمليات، يعني مروان العواد، ايهم الجبوري، كل الحضور العيون، كل الحضور مديرية شرطة الكرامة. الله حي ابو هنادي.